حبيبي
عملها كده. احنا الحمد لله وصلنا لنهاية الفيديو. على قد ما ربنا قدرنا رجعنا الرفرف زي ما كان على البارد. اتمنى ان الناس اللي بتتابعنا كده تقول لنا رأيهم في الكومنتات، ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا ايوه هي لا اللحام من تحت.